بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم عن دليل من أدلة وجود الصانع اللي هو الخالق اللي هو ربنا سبحانه وتعالى. بيسموه الدليل الوجداني. يعني إيه الدليل الوجداني؟ يعني الإنسان من داخله يشعر بالكره، البغض، الحب، الحقد، الرغبة في فعل شيء، الراحة النفسية لشيء، النفور من إنسان معين. هذه المشاعر الإنسانية الكامنة بداخلنا هي غير مبررة، هي غير مبرهنة، هي لا يمكن أن يحصل عليها من قبيل أو عن طريق إن احنا ناخد سنتي من الدم ونحلله ونعرف فيه قد إيه مشاعر. ده شيء مستحيل، بل هو من عاشر المستحيلات، والطب حتى اليوم يعني ينكر ولا يقول بوجود حاجة زي كده. المشاعر من داخلنا احنا نستطيع أن نشعر بها ونجزم بوجودها مع أننا لم نرها. يعني محدش فينا يستطيع أن يرى المشاعر بتاعته، محدش فينا تحت الميكروسكوب أو المجهر أو في عملية يقدر يعرف هو جواه قد إيه كره أو الكره موجود فين في جسمه، ولكن هو يعلم إن هو موجود، بس ما عندوش دليل مادي إن هو موجود. هو من جواك أنت حاسس بنفسك وتعلم إن غيرك بالضرورة برضه عنده نفس المشاعر، بس أنتوا الاتنين ما عندكمش أدلة تبرهن وجود المشاعر دي. أنا أقصد بالدليل هنا هو الدليل المادي. ولما بنتكلم عن الدليل الوجداني او الشعوري على وجود الخالق، ليه؟ عشان في بعض الناس بيقول لك اديني دليل مادي على وجود الله. وده على فكرة مغالطة فكرية رهيبة جدا، لان انت بتحجم قضية الاستدلال على ما هو مرئي او محسوس او مسموع، في حين ان انت جواك مشاعر تشعر بها وتحسها وتستشعرها، لكنك لا تستطيع ان تحسها بيدك او ان تلمسها ببصرك تراها او ان تشمها او ان تتذوقها. الحواس اللي هي معروفة عندنا دي مش خاضعة ليها. اذا لا يمكن ان يقال ان ربنا مش موجود علشان انا مش شايفه او علشان انا ما سمعتوش او علشان انا لم المسه، لا. لان انت في عندك حاجات موجودة في الكون، ابرزها شعورك الداخلي بنفسك، شعورك بفكرة الخطأ والصواب كمان. حتة الخطأ والصواب دي مشكلة كبيرة جدا، اللي هي معضلة الخير والشر. المادة بطبيعتها يا جماعة حتمية. يعني ايه حتمية؟ يعني المادة قوانين، ما تعرفش حاجة اسمها خير وشر. الإنسان أو الكائن الحي بيعرف الخير والشر. كون الخير والشر ده مش موجود في أصل المادة، وكون الشعور الوجداني مش موجود في أصل المادة اللي هي موجود منها الكون، إذا معنى كده إن ده شيء خارج الكون، شيء غير اللي احنا شايفينه، شيء غير المادة اللي احنا عايشين فيها. إذا لابد أن يكون هناك سبب ما. هذا السبب غير مادي، غير مرئي، غير محسوس، هو من زرع فينا، هو من وضع فينا فكرة الشعور بالخير والشر والشعور بالمشاعر والأحاسيس الإنسانية الموجودة. فلما نيجي مثلا نقول إن الإنسان ليست فيه روح، والكلام ده هنتكلم عنه بعدين. يقول لك الإنسان عبارة عن مفاعل ذري نووي بيتحرك على الأرض. هذا المفاعل النووي الذري هو بيأدي عمله زيه زي الكاميرا اللي بتصورني دلوقتي، زي الساعة اللي في ايديا، زي التليفون اللي في ايديك، زي كل الحاجات دي كلها. كل الأجهزة اللي احنا ذكرناها ديت حتمية دقيقة، لا تعرف الخير والشر، لا تعرف الشعور الداخلي، ما بتحزنش، ما بتعيطش، ما بتصوتش، ما بتضحكش، ما عندهاش الكلام ده كله. الإنسان هو المفاعل الذري الوحيد اللي موجود من المادة في الكون، ولكن عنده شعور. عنده شعور لا يستطيع ان هو يبرهن عليه بطريقة مادية، وانما يبقى كامنا وقابعا في دواخله، لا يمكن ابدا ان يثبته باي دليل مادي ولا حتى باي دليل عقلي، انما يثبت بالدليل اللي بيسموه الدليل الوجداني. يعني انا من جواي، من وجداني، من داخلي، حاسس ان في كذا وكذا وكذا، بس انا ما عنديش برهان على الحاجة دي. لذلك لما تسمع تاني حد يجي يقول لك انا مش مؤمن بوجود الصانع علشان انا ما شفتوش، او انا مش مؤمن بوجود مثلا الجن علشان انا ما شفتهمش، دي يعني حجة ضعيفة جدا وتالفة وساقطة. عدم رؤيتك للشيء او عدم احساسك للشيء لا يعني عدم وجود ذلك الشيء. انا ما طلعتش المريخ ولا شفت المريخ، انا شفت فيديوهات متصورة بتقول في حاجة اسمها المريخ وحاجة اسمها كواكب، لكن انا ما لمستهاش بنفسي. ما جايز يكون الكلام ده كله فوتوشوب، جايز يكون ان اصلا مفيش كواكب ولا في عوالم ولا في اي حاجة ولا ولا ولا. لكن
ده مش معناه ان عشان انا ما اعرفش او انا ما شفتش بعينيا المجرده كوكب المريخ فوقيه ان هو مش موجود. ممكن يكون موجود وفي ادله اخرى توصل لمعرفته، بس انا ما عنديش الادله دي، او انا مش قادر اتفاهم مع الادله دي. كذلك انا في ربنا سبحانه وتعالى، بس انا ما شفتوش يبقى انا هنكره؟ لا، بنقول ما ينفعش تنكر ربنا سبحانه وتعالى لان انت ما شفتوش. طب ليه ما ينفعش؟ بدليل ان انت جواك مشاعر وجواك وجدان وجواك احساس، ولا تستطيع ان تستدل على الحاجات دي كلها من طريق مادي محسوس، وانما بطريق معنوي لا يمكن برهنته ماديا. وده اللي بنسميه الدليل الوجداني على وجود الصانع، على وجود الله سبحانه وتعالى، وهو وجود أشياء داخل الإنسان ليست موجودة في أصل المادة، وليست موجودة في يعني الأشياء الموجودة حوالينا في الكون، وإنما هي قاصرة على الإنسان أو على الكائن الحي فقط لا غير. إذن هناك واهب أو صانع ما أو قدرة ما أو شيء ما وهب الإنسان القدرة على الشعور وعلى التمييز بين الخير والشر. وده يدل أن الكون لم يوجد صدفة، ولم يوجد وحده، ولم يوجد بدون صانع، وأن الكون مش كله مادة، وأن الإنسان ليس مادة فقط، وإنما هو مادة وبها روح. هذه الروح هي اللي بتخلي الإنسان يميز ويدرك الصواب من الخطأ والخير من الشر.